بقولك ايه يا حاج؟ خير يا حماده، عاوز ايه؟ كنت محتاج 5000 جنيه بس. طب تصدق بايه، انا كمان عاوز 10000 جنيه، بس انت عاوز ال5000 هتعمل بيهم ايه؟ خير. كنت عايز اشتري لبس العيد. كل سنة وانت طيب يا حاج. هو انت عارف يعني حد كويس هتجيب منه لبس العيد؟ بس انا مش عاوز لبس العيد. ولا انت هتفتح مشروع ولا انت هتعمل ايه؟ مشاريع ايه يا حاج؟ ده انا ليا ده كل ده لوحدي. ب5000 جنيه؟ ايوه، وبعدين يعني احنا هنفتح محل وهنكسب يعني كده ولا ايه؟ يا حاج بحل ايه بس؟ ده هدوم ليا انا البسها. هتلبس ب5000 جنيه؟ اه. بسم الله ما شاء الله عليك، عجبني قوي العشم اللي انت فيه ده، ونظرتك ليا اكنك بتكلم بيزنس مان. يعني ايه يا حاج؟ يعني رجل اعمال. هو انت يا ابني مفكرني مين؟ نجيب سويرس ولا ابو هشيمة؟ انت عارف اخر مرة دفعت فيهم 5000 على بعض كانوا امتى؟ ايه كان امتى يا حاج؟ يوم شبكة امك، امشي يا لخفي من قدامي. هي كده الدنيا كلها ولعت يا حاج. طب اخلص وقول لي الموضوع ده هيخلص بكام؟ انت 2000 جنيه وخلاص. انت عارف يالا اللي عاجبني فيك ايه؟ انك حرامي شريف بتسرق بضمير. خلاص انا هديك ال2000 جنيه، ايه؟ بس هتجيب لي معاك بقى جلابية حلوة كده وجزمة.